في البداية لا يبدو الأمر مخيفا على الإطلاق. تستيقظ صباحا، تنظر حولك فتجد غرفتك شبه فارغة. لا تريد شراء شيء جديد، لا تريد الخروج، لا تريد ترتيب المكان، ولا حتى إعداد وجبة جيدة لنفسك. ترتدي أول ملابس تجدها، تأكل لأنك يجب أن تأكل وتعود إلى سريرك. وعندما يسألك أحدهم ما بك، تجيبه بهدوء: أنا فقط أحب الحياة البسيطة. لكن هناك سؤالا أكثر إزعاجا: هل أصبحت حياتك بسيطة فعلا؟ أم أنك لم تعد تملك الطاقة الكافية لتريد أي شيء؟ لأن هناك فرقا هائلا بين شخص اختار أن يعيش بأقل قدر من الأشياء، وشخص بدأ يتخلى عن الأشياء التي كان يهتم بها لأنه استنزف من الداخل. والأخطر أن الاثنين قد يبدوان متشابهين تماما من الخارج. في إحدى مراحل عمل عالمة النفس الأمريكية كريستينا ماسلاش، بدأت تسمع من العاملين في المهن المرهقة قصصا غريبة. أشخاص كانوا في البداية شديد الحماس، يهتمون بالناس ويقدمون أفضل ما لديهم، ثم بدأ شيء ما يتغير. لم يتوقفوا عن العمل، وهذه هي المفاجأة. لقد استمروا، لكنهم بدأوا يقدمون الحد الأدنى فقط. الشخص الذي كان يهتم بالتفاصيل أصبح يقول لا بأس، والذي كان يملك صبرا طويلا أصبح ينزعج من الجميع، والذي كان يشعر أن لعمله معنى أصبح يؤديه آليا. ماسلاش أدركت أن هناك شيئا أعمق من مجرد التعب، وسمت هذه الظاهرة التي أصبحت لاحقا محورا هائلا في علم النفس المهني الاحتراق النفسي. وهنا تبدأ قصتنا الحقيقية، لأن الاحتراق لا يأتي دائما بصورة شخص ينهار أمام الجميع. أحيانا يأتي بصورة شخص يبدو هادئا جدا، هادئا إلى درجة مخيفة. هناك أطباء على سبيل المثال يدخلون المستشفى صباحا، يؤدون مهامهم، يتحدثون مع المرضى، يكتبون التقارير، ثم يعودون إلى المنزل. كل شيء يبدو طبيعيا، لكن الدراسات النوعية التي أجريت على أطباء أصيبوا بالاحتراق النفسي كشفت شيئا مختلفا تماما خلف هذا الأداء الخارجي. في دراسة منشورة حديثا، تحدث 7 أطباء عامين في أيرلندا الشمالية عن تجربتهم مع الاحتراق النفسي. كانوا يعملون باستمرار، وكانت أفكار العمل تلاحقهم حتى خارج ساعات العمل. حتى وصف الباحثون حالة يصبح فيها الطبيب كأنه يؤدي وظيفته بصورة آلية، بينما تتراجع قدرته على الاهتمام بنفسه وبأسرته. أحد المشاركين الذي استخدم الباحثون له اسما مستعارا هو براين، وصف تغيرا داخليا شديد القسوة. كان الطبيب الذي اعتاد أن يكون ودودا مع مرضاه، لكنه بدأ يشعر بأن المرضى أنفسهم أصبحوا عبئا على حياته. لاحظ التغير وشعر بالذنب تجاهه، لكنه لم يستطع ببساطة أن يقرر العودة إلى الشخص القديم. وهنا تظهر واحدة من أخطر آليات الاحتراق النفسي. عندما تنفد مواردك النفسية، يبدأ عقلك في تقليل الأشياء التي تحتاج منك جهدا عاطفيا، ليس لأنك أصبحت شخصا سيئا، بل لأن النظام النفسي الذي كان يسمح لك بالاهتمام بدأ يعمل في وضع الاقتصاد. ولهذا وصفت ماسلاش أحد أبعاد الاحتراق بأنه التبلد أو الانفصال عن الآخرين. تبدأ بمنح الناس أقل، ثم تمنح العمل أقل، ثم تمنح نفسك أقل. وهنا تصبح القصة شخصية جدا، لأن آخر شخص قد يتوقف الإنسان عن الاهتمام به هو نفسه. في البداية تقول لن أرتب الغرفة اليوم، ثم لي سأطلب أي طعام، ثم لا داعي لأن أشتري شيئا لنفسي، ثم لا يهم إن بقيت هكذا. ثم تمر أيام وربما أسابيع ولا تشعر أصلا بأن هناك شيئا يستحق أن تتحرك من أجله. وهنا يجب أن نتوقف، لأن عدم الرغبة ليس دائما راحة. أحيانا
يكون علامة على أن منظومة المكافأة في الدماغ لم تعد تستجيب كما كانت. الأبحاث تشير إلى أن الضغط المزمن يمكن أن يغير حساسية الإنسان للمكافأة، ويرتبط بظهور ما يسمى أنهيدونيا، فقدان المتعة أو انخفاض القدرة على الشعور بها. بعبارة أبسط، الأشياء التي كانت تقول لعقلك هذا جميل، افعل المزيد منه، تصبح أقل تأثيرا. الطعام لا يثير اهتمامك كما كان، الخروج لا يحمسك، الهوايات تبدو بلا معنى، شراء شيء تحبه يبدو مجهودا غير ضروري، حتى تنظيف غرفتك قد يبدو كأنه مشروع ضخم. وهنا يقع العقل في خدعة ذكية جدا، يبدأ في إعادة تفسير العجز باعتباره اختيارا. أنا لا أحتاج الكثير، أنا أحب البساطة، أنا لم أعد أهتم بالماديات. وقد يكون هذا صحيحا فعلا بالنسبة لبعض الناس، لكن السؤال ليس كم تملك، السؤال الحقيقي هو هل اخترت القليل أم فقدت الرغبة في أي شيء؟ وهذا الفرق يمكن أن يغير فهمك بالكامل لما يحدث داخلك. خذ مثلا حالة الأطباء الذين تمت مقابلتهم في الدراسات النوعية. لم تكن المشكلة أنهم قرروا فجأة أن يعيشوا حياة أكثر بساطة، كانوا يعيشون تحت ضغط مستمر، يعملون لساعات طويلة ويشعرون أن العمل لا ينتهي حتى بعد مغادرة المستشفى. بعضهم لم يعد يجد وقتا للعائلة أو لنفسه، ووصف الباحثون حالتهم بأنها أقرب إلى الوجود بدلا من العيش. وهذه العبارة تكشف شيئا عميقا. الاحتراق النفسي لا يسلبك دائما القدرة على أداء المهام، قد يتركك قادرا على العمل، قادرا على الرد، قادرا على الذهاب إلى وظيفتك، قادرا على الابتسام، لكنه يسلبك شيئا أكثر هدوءا، الإحساس بأن حياتك ملكك. وهنا نصل إلى منتصف القصة، وأريد منك أن تجيب عن سؤال واحد في التعليقات. إذا اختفت من حياتك كل الأشياء التي تحبها ولم تعد تفتقدها أصلا، هل تسمي ذلك زهدا وراحة، أم ترى أنه قد يكون إنذارا بأنك استنزفت أكثر مما تعترف؟ لا توجد إجابة مثالية. اكتب رأيك بصراحة، لأن الإجابة عن هذا السؤال تكشف الفرق بين البساطة الصحية والاستسلام النفسي. والآن لنذهب خطوة أعمق. هناك اعتقاد شائع بأن الاحتراق النفسي يعني فقط أن الإنسان يعمل كثيرا، لكن أبحاث ماسلاش تشير إلى أن الصورة أكثر تعقيدا. هناك 6 مجالات أساسية يمكن أن تزيد عدم التوافق بين الإنسان وبيئة عمله: عبء العمل، فقدان السيطرة، ضعف المكافأة، انهيار الشعور بالمجتمع، غياب العدالة، والتعارض بين القيم الشخصية وما يفرضه الواقع. لاحظ شيئا مهما هنا، ليس العمل الكثير وحده. يمكن لإنسان أن يعمل لساعات طويلة ويظل متماسكا إذا شعر بالمعنى والسيطرة والتقدير والإنصاف، بينما قد ينهار شخص آخر تحت ضغط أقل بكثير إذا شعر أنه محاصر، غير مقدر، أو يعيش ضد قيمه. ولهذا فإن قول الإنسان أنا فقط أحتاج إلى أن أصبح أقوى قد يكون أحيانا نصف الحقيقة فقط. ربما المشكلة ليست أنك ضعيف، ربما البيئة التي تعيش فيها تستهلك منك أكثر مما تستطيع استعادته. وهنا حدث شيء مثير في دراسة أجريت على 472 طبيبا في مستشفيين تابعين لجامعة ستانفورد. الباحثون لم يكتفوا بسؤال الأطباء عن شعورهم بالاحتراق، بل تابعوا ما حدث لهم لاحقا. النتيجة: الأطباء الذين أبلغوا عن الاحتراق النفسي كانوا أكثر عرضة لترك المؤسسة خلال العامين التاليين، وحتى بعد أخذ عوامل أخرى في الاعتبار ظل الارتباط واضحا، أي أن الاحتراق لم يكن مجرد شعور عابر، كان قادرا على تغيير السلوك والقرارات المستقبلية. وهنا نفهم لماذا يبدأ الإنسان أحيانا في تقليل حياته دون أن يدرك ذلك. عندما يصبح كل شيء مرهقا، يبدأ الدماغ بإزالة الأشياء الأقل ضرورة، ثم الأقل ضرورة، ثم الأقل ضرورة،
حتى تصل إلى نقطة غريبة. لم تعد حياتك مليئة بالأشياء، لكنها أيضا لم تعد مليئة بالحياة. الغرفة فارغة، الهاتف صامت، المطبخ غير مستخدم، الهواية متوقفة، الأصدقاء أصبحوا بعيدين، وأنت تقول أنا أحب الهدوء، لكن الهدوء الصحي يترك داخلك مساحة، أما الانطفاء فيترك فراغا، وهذا الفرق دقيق جدا. الشخص الذي اختار البساطة قد يشعر بالراحة عندما يتخلص من الأشياء، أما الشخص المستنزف فقد يشعر باللامبالاة. الأول يقول لا أحتاج هذا، والثاني يقول لا يهم. الجملة تبدو متشابهة، لكن الحالة النفسية خلفها مختلفة تماما. وهناك شيء آخر أكثر خطورة. عندما يبدأ الإنسان في إهمال نفسه قد يفسر ذلك على أنه قوة. أنا لا أحتاج إلى الراحة، لا أحتاج إلى ملابس جميلة، لا أحتاج إلى الخروج، لا أحتاج إلى أحد، لا أحتاج إلى أن أهتم بنفسي. وفي البداية قد يبدو الأمر استقلالا، لكن الاستقلال الصحي يقول أستطيع أن أعتني بنفسي. أما الاحتراق فقد يقول لم تعد لدي طاقة حتى أعتني بنفسي. وهنا يتحول مفهوم القوة نفسه إلى قناع. والأبحاث الحديثة حول الأطباء الذين مروا بتجارب الاحتراق النفسي تكشف شيئا مشابها. فقد تحدث أطباء عن إهمال النشاط البدني والعناية الذاتية، وعن وضع احتياجات المرضى والعمل باستمرار قبل احتياجاتهم الشخصية. والغريب أن الإنسان قد يكتشف المشكلة عندما يبدأ الآخرون في ملاحظة التغيير. أحدهم يقول أنت لم تعد تخرج، والآخر أنت لم تعد تهتم بمظهرك. وثالث، لماذا توقفت عن الأشياء التي كنت تحبها؟ وأنت تجيب أنا بخير. لأن الاعتراف بأنك استنزفت ليس سهلا، خصوصا عندما اعتدت أن تكون الشخص الذي يتحمل. لكن هناك اختبارا بسيطا يمكن أن يساعدك على رؤية الفرق. اسأل نفسك، لو عرضت علي الآن فرصة للراحة والسفر واللقاء بشخص أحبه وممارسة هواية كنت أحبها، هل أشعر بأنني لا أريد هذه الأشياء فعلا؟ أم أنني أريدها في مكان ما بداخلي، لكن مجرد التفكير في البدء بها يبدو مرهقا؟ هذا الفرق مهم جدا، لأن الأول قد يكون تفضيلا شخصيا، أما الثاني فقد يكون علامة على أن مواردك النفسية أصبحت منخفضة للغاية. وبالطبع لا يعني ذلك تلقائيا أنك مصاب بالاحتراق النفسي أو بالاكتئاب، فالاحتراق النفسي مفهوم معقد، وقد يتداخل مع القلق والاكتئاب واضطرابات النوم وغيرها، ولذلك لا يمكن تشخيص الإنسان من خلال فيديو، لكن يمكننا أن نلاحظ الإشارة. والإشارة هي: هل أصبحت حياتك أصغر لأنك اخترت ذلك، أم لأنها أصبحت أكبر من قدرتك على احتمالها؟ هذه ربما أهم جملة في الفيديو كله، لأن البساطة الحقيقية ليست حربا ضد الحياة، هي اختيار واع لما يستحق وجوده فيها. يمكنك أن تعيش في غرفة بسيطة وترتدي ملابس قليلة ولا تشتري الكثير، وتكون في قمة الاتزان النفسي. وفي الوقت نفسه يمكن لشخص آخر أن يعيش في غرفة تكاد تكون فارغة، ليس لأنه وجد السلام، بل لأنه فقد القدرة على الاهتمام. الشكل الخارجي وحده لا يخبرنا بالحقيقة، الحقيقة موجودة في الداخل. هل تشعر بالسكينة أم بالبلادة؟ هل تختار العزلة لأنك تستمتع بالهدوء، أم لأن التعامل مع الناس أصبح يتطلب منك طاقة لا تملكها؟ هل تقلل ممتلكاتك لأنك أدركت أنها غير مهمة، أم لأن فكرة التسوق والترتيب والعناية بنفسك أصبحت مرهقة إلى درجة أنك لم تعد ترى سببا للقيام بها؟ هناك فرق بين أن تقول أريد أقل وأن تقول لا أريد شيئا. الأولى قد تكون فلسفة حياة، الثانية
تستحق أن نتوقف عندها، والاحتراق النفسي ليس عيبا أخلاقيا. كريستينا ماسلاش نفسها تؤكد أن الاحتراق ليس ببساطة دليلا على أن الشخص يفتقر إلى الصلابة، فهو قد يكون إشارة إلى أن هناك شيئا خاطئا في البيئة أو طريقة الحياة التي تستنزف الإنسان باستمرار. ولهذا إذا وجدت نفسك في هذه الصورة، فلا تبدأ بسؤال كيف أجبر نفسي على التحمل أكثر؟ ابدأ بسؤال أذكى: ما الذي يستنزفني إلى هذه الدرجة؟ ثم اسأل: متى بدأت الأشياء التي كنت أحبها تفقد معناها؟ متى أصبحت العناية بنفسي تبدو غير ضرورية؟ ومتى تحولت كلمة لا أحتاج من اختيار واع إلى طريقة أختبئ بها من حقيقة أنني لم أعد أملك الطاقة؟ أحيانا لا تحتاج إلى شراء المزيد ولا إلى تغيير حياتك بالكامل. قد تحتاج أولا إلى استعادة شيء أبسط بكثير: قدرتك على الرغبة، أن تستعيد وجبة تحبها، مكالمة مع شخص تثق به، مشيا قصيرا، هواية قديمة، نوما منتظما، مساحة نظيفة، أو مجرد الاعتراف بأنك متعب، لأن الإنسان لا يصبح أكثر قوة عندما يتوقف عن احتياجاته. أحيانا يصبح أقوى عندما يسمح لنفسه بأن يعترف بها. والغرفة الفارغة ليست هي المشكلة. السؤال هو: من الذي أفرغها؟ أنت لأنك اخترت السلام، أم التعب لأنه أخذ منك شيئا بعد شيء حتى أقنعك بأنك لم تكن تريده أصلا؟ إذا وصلت إلى هذه النقطة، انظر إلى حياتك مرة أخرى ليس بعين الحكم بل بعين الفهم، فربما ما تسميه البساطة ليس نهاية الطريق، ربما هو أول مكان بدأ فيه عقلك يهمس لك: لقد حملت أكثر مما ينبغي. إذا أردت معرفة أخطر شيء يمكن أن تفعليه مع الرجل النرجسي، فلا تواجهيه، بل افهمي ما الذي يخيفه حقا. ففي الفيديو التالي ستكتشفين التصرف الذي قد يسلبه أقوى أسلحته النفسية.